ضيفي سيد صديق هويملي، الشريك المؤسس والرئيس التنفيذي ل Supplice Pro، واللي هي startup solution نتاعها باش نحاولوا زيدا نفهموها مع صديق بعد شوي، اللي هو باش يكون موجود معنا مباشرة من المانيا يظهر لي، صوت وصورة تشوفوها على IFM TV وتسمعوا صوته sur antenne. donc المنصة هذه تسهل عليك إدارة المؤسسة وتنظيم عمليات التخزين عن طريق اللهجة التونسية. باستخدام شنو؟ باستخدام الذكاء الاصطناعي. donc باش نحاولوا نفهموا معاه كيفاش نجموا نحكيوا احنا مع ال plateforme هذيا بالتونسي، كيفاش باش نحكيو بالتونسي. حسب ما فهمت لي احنا باش نحكيو معاها كيما نحكيو في des conversations privées نتاعنا في الفيسبوك ولا انستغرام، عرفتوها كالفرنسي هذاك اللي و déjà عندنا démonstration بعد شوية باش تشوفوها في IFM TV، كيفاش تحكي معاها بالتونسي كالفرنسي المكسر اللي عاطي على العربي شويه. donc normalement باش نحكيو معاه بالطريقة هذيك وباش يعطينا النتيجة اللي حاجتنا بها. donc هو يفهمك كي باش تسالوا على معلومة بالتونسي، يفهمك ويعطيك اللي حاجتك به. وهذا développement اللي قام به صديق هويملي وشركائه في ال startup هذا. باش نفهموا معاه منين جات ال solution وكيفاش جات المشكلة من الاول وكيفاش الحكاية بشوية بشويه. صديق، صباح النور ومرحبا بك، انت تسمع فينا؟ من سي صديق معنا ولا لا؟ احنا نراو فيك. الو، عسلامة. في ابهى صوره وابهى حله، ولكن مش نسمعوا فيك للاسف. donc حاول انه تحل الميكرو من عندك باش نجموا نسمعوك بالقدا، لانه الصوت عندي مش واصل. انت تسمع فينا صديق ولا لا؟ الساعة بايراو فيك تتكلم ما مش نسمعوا فيك. باش نحاولوا ناخذوك بالتليفون فرد في نفس الوقت، نحاولوا نديركوا الحكاية اللي فما تو باش نجموا نسمعوك بالقدا. ترى هكا مش قاعدين نسمعوا فيك زيادة، نشوفوا مع الفريق التقني. donc احنا ال solution نتاع ترى حاول تكلم صديق معنا. صباح النور، تسمع فيا؟ الصوت ماهوش واصل، même الصورة مش واصلة. باهي، نحاولوا نديركوا العطب اللي فما التقني ولا نحاولوا ناخذوه بالتليفون. سيدة معدة، كان نجموا ناخذوه بالتليفون tout de suite ميسالش، من بعد نعديو démonstration معنا. ترى صباح النور صديق، تسمع فينا؟ صباح النور. ايوه، شكا نسمعوا فيك مريقلين، امورنا مريقل. ما نعرفش من عندنا ولا من عندكم، عرفتك استنسنا. الو، الصوت من عندك ولا من عندي؟ تسمع فيه؟ فما مشكله. donc صباح النور ومرحبا بك. merci beaucoup على l'invitation واللي خليتونا زاد نشاركوا من المانيا، في برلين توا. المانيا مش غالطه معناتها. غلطه. باهي، donc صديق هويملي، انت الشريك المؤسس والرئيس التنفيذي ل Supplice Pro، startup solution نتاعها، ما نعرفش كان سمعتني من الاول في l'introduction نتاعي، قلت لي startup هذه باش تخليك تعمل gestion نتاع ال société نتاعك ولا باش تعمل gestion نتاع stock نتاعك بطريقة سهلة و vulgarisée زاده وفي متناول الناس الكل، و développيتو solution باهيه برشا، وانك تحكي معاهم بالتونسي، باللغة اللي نحكيو بها هذيك نتاع les réseaux sociaux. قل لي بالتسعة والعاء ثلاثة donc حاجة كيفاش جات لبالكم ساعة الفكرة قبل كل شيء، ومن شنو جات ال solution هذه؟ En fait, merci ساعة من الأول بالكل، merci beaucoup pour l'invitation. مرحبا. و donc الفكرة بدات في آخر 2022. donc ال cofondateur بتاعي أمين عبد الناظر استدعاني، عندهم شكون من العائلة عنده مشكلة في ال système de gestion d'inventaire وال système ERP، خلص عليه برشا فلوس وفي الاخر ال gestion ما صارتش والخدامه finalement مش يستعملوا فيه. علاش؟ على خاطر كنت في PME، في ال retail en général عندك الاغلبية تاع العباد يبداو على التليفون بتاعهم، ما يبداوش على ال PC. finalement تلقى عندك des barrières opérationnelles كبار برشا finalement اللي تخلي انك تستعملوا كان facturation، ولا يبقى عندك سكرتيره هي اللي تكلمها، اللي تعمل les opérations هذوما الكل. donc هو النظام اللي نستعملوه باش نعملوا الادارة وتنسيق جميع الموارد والعمليات في المؤسسه، ونحكيو على solution تهم اكثر شيء les PME، المؤسسات الصغرى والمتوسطه. هذا هو. باهي، واصل الفكرة نتاعك باش donc مشينا شفنا ال problème اللي هو الخدامة صعيب عليهم برشا système، في اغلبية الحالات انهم finalement يعملوا compte وما عادش يستعملوه. donc قعدنا نخمموا وعملنا brainstorming، خممنا ما بين les cofondateurs وقلنا. علاش ما نعملوش un système اللي انت تنجم تستعمله بالطريقة العادية اللي يعرفوها العباد، انه تكليكي معناها وتتلوج على les produits تاعك، تتبع stock، تخرج facturation، عندك gestion vente، achat، RH، الحاجات اللي عندك كلهم اللي حاجتك بهم كلهم في ال système، ونزيدوا interface باي لغة تحب عليها، يعني بالتونسي، بالالمانيه، بال français، بال anglais، باي لغة تحب عليها، حتى كما قلت انت بالتسعه والثلاثة بالضبط. donc يفهم. donc يفهمك، voilà الحاجات اللي نجم يعملهم ال système. donc توا احنا خرجنا ال système هذا لل clients déjà existants تاعنا، اللي هو انك تنجم تحكي مع المعلومات تاعك. مثلا تنجم تسال، تقول قداش عندي stock في produit معين، في عوض انك تدخل على ال PC وتمشي تكونيكتي على ال système وتدخل وتلوج وكل شيء. عملها زاد في ال système تاعنا، تنجم تمشي بالطريقة هذيك. تنجم طول تسال المعلومة هذيك في Supplice Pro Chat، اللي هي زاد intégrable مع واتساب. يعني تبدا في واتساب لبرا وتحب تعرف قداش عندك stock، donc تبعث message vocal، تكتب في تكلم طول ويرجع لك ال résultat اللي حاجتك بها. حاجة احنا عندنا démonstration، انت بعثتها لنا démonstration هذه باش نشوفوها في IFM TV، كيفاش انت كتبت له شنو هي ال demande نتاعك ولا ال besoin نتاعك، وهو باش يرجع يجاوبك، وانت كتبت له بالتونسي justement، باللغة اللي نحكيو بها هذيك à travers les réseaux sociaux. ما عادش كان حاضر الفيديو تو نشوفوه. voilà، هنا نشوفوا فيه. صديق تسمع فينا؟ ما هو مازلت معنا ولا مش معنا صديق؟ باهي، احنا نشوفوا في انتظار انه نعاودوا نتحصلوا على الصديق، نشوفوا في ال démonstration هذيا. donc في التشات يقولوا قداش عندي stock من produit. donc نراو فيها معناتها كيفاش هو كتب، ورجعوا لي بربي الفيديو من الاول باش نجموا نشوفوا démonstration بالكدا. يقولوا قداش عندي stock من produit، ال référence نتاعو كذا كذا كذا. donc عطاه ال référence نتاعو وكتب له قداش عندي هكا بال texto. donc وهو جاوب في ال chat، donc قاعد يجاوب. نحاولوا بربي نتحصلوا على صديق مرة أخرى، وماذا بيه يكون هو ما تصويرته مصاحبة لل démonstration اللي قاعدين نراو فيها، باش هو يزيد يفسر أكثر. صديق معنا؟ تسمع فينا ولا احنا مش نسمعوا فيك؟ Ça va، تو نسمعوا فيك. باهي، نخليك الكلمة تفسر شنو اللي قاعد يصير توا في ال démonstration هذا. donc انت في ال système تاعنا تنجم تسال باللغة التونسيه، que ce soit على معلومات عندك في ال système، que ce soit على des rapports approfondis. مثلا نقولوا مثلا تحب تعرف انت ال marge brute بتاعك على اخر 6 اشهر، وتعرف حسابات البيعان الا شاريين، باش تعرف les marges بتاعك في كل produit معين مثلا، تقولها en langage naturel، ال système بال intelligence artificielle يفهم ال requête، يعرف انهم les tableaux اللي باش ياخذهم، ياخذ المعلومات، ينظمهم، يناليزيهم، ويخرج لك تابلو منظم brut واضح ويفسر لك الحاجة هذه. كيما نراو فيه توا في IFM TV، معناتها هكا كيفاش جاوبك هو، عطاك اللي حاجتك بيه، قلت له قداش عندي stock من ال produit هذا، وعطيته ال référence نتاع ال produit هذا، وقلت له اعطيني اسم كل store وقداش فيه سلعه. هكا راك texto كتب له سي صديق، وجاوب هو، عطاه les références الموجودين، عطاه قداش فما من ال référence هذيك في stock. donc عطاه اللي حاجته بيه justement. كيفاش عملتوا باش ديفلوبيتو الحكاية هذيا؟ معناتها حبت لها data نتصور كبيرة برشا. معناتها كيفاش دربتوا ال chatbot هذا باش ينجم يديفلوبي ولا ياناليزي اللغة نتاعنا؟ صديق معنا ولا لا؟ لا، صديق معنا normalement، مازال معنا صديق. donc كيما كنا نشوفوا في ال démonstration، طلب منه طلب عادي، donc قال له اعطيني قداش عندي في stock من ال produit هذايا. donc عطاه قداش فما من ال produit هذايا بال référence الفلانية في stock قداش موجود. solution هذه تخص المؤسسات الصغرى والمتوسطه، ديفلوبيوها من جاتهم الفكرة من انه يلقاو صعوبة اصحاب المؤسسات ولا حتى المديرين في المؤسسات هذه الصغرى والمتوسطه، حتى اللي يخدموا زاده في وسط المؤسسه، وانهم ياخذوا معلومات على stock نتاعهم ولا gestion نتاع ال stock نتاعهم بطريقة صعيبه، ما يلقاوش كيفاش يتعاملوا معاها facilement ولا بطريقة vulgarisée. donc هما عملوا ال solution هذيا، وجات الفكرة نتاع ال solution هذيا من الصعوبات اللي يواجهوها الناس اللي تخدم في الشركات الصغرى والمتوسطة اكثر شيء. هكا ولا صديق؟ بالضبط. Donc قلت لك انا قبل خدمت في مايكروسوفت وعندي background زاد في ال intelligence artificielle، وزاد في l'équipe عندنا معناها expert IA اللي هو محمد علي ظريف، قرا في EPFL Lausanne، عمل thèse تاعو في MIT وخدم في IBM وتبارك الله عليه. donc اللي هي بال partie هذيا وكل شيء معمول en interne. زاد عندنا des ingénieurs في تونس في ال intelligence artificielle، عندنا des ingénieurs زاد في ال partie full stack و DevOps، وديما معناها produit 100% تونسي. بربي نحب نعرف، عندي curiosité باش نعرف parcours نتاعك. قلت لي خدمت في مايكروسوفت، قريت في تونس، قريت البر، شنو عملت؟ قريت في l'université technique، ingénieur de formation، قريت l'université technique Munich، و les cofondateurs تاعي زاد كلهم تبارك الله معناها ما بينات، انا ما بينات ميونشن وتونس توا، محمد علي ظريف ما بينات زوريخ وتونس، محمد امين عبد الناظر ما بينات لندن وتونس، حازم حسيني ما بينات لشبونه وتونس، وكثير ما بينات سان فرانسيسكو وتونس، وعندنا مهدي حسن. كلنا مواطنين بالخارج. كل المواطنين بالخارج نعرفهم قبل، قرينا مع بعضنا، توا خدمنا ال produit مع بعضنا، وتبارك الله الحمد لله عندنا برشا succès في ال produit توا. باهي، وين باش نمشيو ال produit؟ est-ce que فما معناتها خديتوا label ولا لا؟ نتصور عندكم labellisé. بالضبط، donc خدينا label 2023 فيفريي، شاركنا في برشا des foires مع délégation تونسيه، مثلا délégation تونسية que ce soit في GITEX المغرب في 2024، في السنة مشينا مع ال délégation التونسية مع MWC برشلونه، ومشينا dernièrement هانوفر Messe اللي كانت succès كبير. جات معنا زاد السيدة الوزيرة مدام فاطمة ثابت شيبوب، وزيره الصناعة والمناجم والطاقه. كانت position مشرفة برشا لل délégation التونسيه، حتى les startups الاخرين زاد تبارك الله عليهم. و on est زاد partenaire مايكروسوفت، donc عندنا 50,000 اورو من عند مايكروسوفت. ك قداش سامحني؟ 150,000 اورو من عند مايكروسوفت. جميل، ايه. باش للاستعمال تاع les machines virtuelles، خاطر نستحقوا des PC قويين برشا في ال training، que ce soit في ال training، que ce soit في ال hosting تاع solution. c'est معناها خاطر système complexe برشا، وباش نجموا نهوستيوه لازمنا infrastructure قوية واللي هي توفر لنا زاده des mesures de sécurité نجم نوفرهم les clients بتاعنا على معناها niveau عالمي، فهمتي؟ وال clients بتاعنا تويكا في تونس، حتى في بلدان. فما des clients توانسة ومن البر. بالضبط. donc بدا كل شيء en 2022. ال label وقتاش خديتوها؟ 2023 فيفري. ومن وقتها les clients من 2022 والا بعد ال label خديتوا des clients؟ خدينا ال label من قبل، حتى من معناها بدينا مع des clients pilotes نجربوا مع، وخدينا ال label من وقتها خاطر ال solution déjà كانت innovante برشا، ومعناها تقبلنا طول في ال label. وين باش تمشيو بالفكره؟ شنو هو التطور اللي باش يصير؟ prévision معناتها نتاع نعرفش عام، عامين، 3، 4، 5، شنو تحبوا تعملوا بعد؟ شنو نحبوا نعملوا؟ اول حاجة نحبوا نعملوا expansion، donc في بلدان اخرين، نقويو في ال système مع les collaborateurs بتاعنا. ال collaborateurs بتاعنا تويكا نحبوا نوفروا احسن système لاي شركة متوسطه او صغرى. donc توا نستدعى معناها اي عبد عنده مشروع يمشي يدخل على ال plateforme supplicepro.com، يعمل compte، ياخذ 14 jours gratuitement، معناها كي تقيد في الجمعتين هذوما يكون عندك accès exclusif les fonctionnalités gratuitement، زاده لل fonctionnalités تاع بال IA. donc تنجم تجرب ال système، و l'équipe بتاعنا الكل على ذمتك نجموا نعاونوك. donc نجم تكلمونا في اي وقت على numéro نا تليفون 28 41 41 42. مرحبا بكم ونتلهوا بكم. donc عندنا équipe commerciale تبارك الله عليهم زاد في تونس. donc في 30 ثانية نحب نعاود نذكر بال solution نتاعكم، exactement شنو تعمل؟ هي solution تاع gestion d'entreprise alimentée par l'IA conversationnelle، يعني تنجم تحكي معاها بالتونسي في عوض انك تدخل على ال produit وتمشي تكليكي وتنزل وتلوج على المعلومات اللي حاجتك بهم. طول قول في ال système شنو هي الحاجة اللي حاجتك بها، وال système بال IA يعمل لك الحسابات ويرجع لك المعلومة اللي حاجتك بها. تنجم زاده كيف كيف تخرج des devis، تنجم تقول له خرج لي devis لل client كذا وكذا، ال système يعملها. هذه باش تكون في les versions القدام. شكرا لك صديق هويملي، الشريك المؤسس ورئيس تنفيذي ل Suplace Pro. نسميو زملائك زيد حازم الحسيني CTO، كوثر الشيرني، هكا ولا صديق؟ كوثر الشيرني مستشار استراتيجي، موجودة في سان فرانسيسكو وعندها خبره كبيرة في رياده الاعمال. محمد علي الظريف، كيف كيف زاد زميلكم، اللي هو expert في الذكاء الاصطناعي. مهدي حسين هكا، اللي هو développeur. حسن، مهدي حسن، نوجه لهم تحية ونسلموا عليهم برشا برشا، و toute l'équipe زاد انت، ونوجه لكم تحية كبيرة برشا. عبد الناظر زاد. ومحمد امين عبد الناظر، نسلموا عليه برشا. يعطيكم صحه، bon courage، مازينا برشا الخدمة اللي تخدموا فيها، وان شاء الله يكون عندنا فرصة وانكم تجيو بحذينا هوني البلاتو انتم، خاطر برا وما سمحتش الفرصة وانكم تكونوا بحذينا. شكرا لك صديق. احنا ل 12 pile، IFM Business اليوم وفات. نخليكم مع جيجي في اخبار الطقس، ثم اميره في الاخبار، من جلانزا، لا، خالد العبيدي في تعويل من جلانزا في Sport Chic. نتقابلوا ان شاء الله نهار الاثنين في نفس.